بشرى، شوفي ترى التريكو هذا مليح، يبان بلي مخيط في الدار. لا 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 لا، ما تبانش واش من الخياطة. بصح علاه؟ يخيطو في الدار، كنت نعيد بيه. هي شوف مراد، يعني الخياطة ما راهيش تبان، بصح تريكو هكا تريكو يبان باللي بزاف قديم. شري واحد جديد وهني راسك. منين نشري؟ منين نشري؟ الدعوة كل راهي مسكره ومغلوقه، منين راح نشري؟ لا غالب ما كاين والو. اي صح، زدت لي الوسواس، وانا دوك باش نعيد. انتيا نقول لك فاه تعيدي؟ لبسي درا، والله كيما نقول لك درا، وقطعي منين تخرجي راسك منها هكذا هاكي فاهمه، وطلقيه منا وعزميه بخيط. تي شكون راه يشوفك déjà؟ اصبر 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 مراد، هذا وين فقت على بالك؟ خير برك. تريكو تاعك راهو يبان مخيط. يا واش يا كمال، حرقت علينا التليفون خويا، راح تقسم لنا الورث. انا جاب لي ربي جاب لنا حاجة غادي تخلعنا. علاش تدهشنا؟ علاش راكم مقلقين يا جماعة؟ علاش راكم مقلقين؟ صبروا شوية نهضر معاكم نفهمكم. انا عيط لكم en urgence، نبوزي لكم واحد الاسئلة في محلها direct، جاوبوني ونخليكم tranquilles. C'est bon؟ هاي شوف الله يخليك يا خويا العزيز، انا لا راك راح تسقسيني عطياب غير ما كان له، روح شوف واحد اخر وسقسيه، راني له. الله والو السيدة بوجرة ما عندها حتى علاقة بالطيب، داير الطيب فينا كاع طيبنا كلشي هذا الموت. شوفي يا مرات، هاي انت normalement مرات تعرفي هاد الامور، اش رايك؟ شابه non؟ يا عمري شحال شابه، تهبل بصحتها مرتك ولا غير بصحتها، راهي رايحة تموت بالفرحه، تستاهل. كاين واحد عرفاني زهره هو style artiste، الله يبارك. اش رايك فيها الشابو؟ ها؟ هاولي كان بيبي voilà ثاني ماركة شبطي هادو ماركة تاع صح فكا بيبي، هاي ليك. ها؟ اش رايك؟ با با الله يبارك، علامة قسما بالله شاول على بالك دهشتني في حاجة. دوك تا بيت عيد بهاد النواظر والشابو، انا جاب لي ربي راك بيت عاود الزواج واقيلا. لو كان تسمعك درك تجي تضربني وتعاود الزواج وانت شغل ولا دراهم تاع العاس مازال ما كملتش كريدي تقول لي عاود الزواج. الاخ مراد، الاخ مراد انت fashion victime تمام بكي من وقت با تليفون تعرف تلبس. هاي juste chemise شوية كلاسيك شوية ماشي كلاسيك، ماركة راك مراد اخويا. حاجة fort ضغط style طير واللي في القلب في القلب. لا يا خويا عمر، انت انسان رزين عاقل gentil tranquille، عندك الحكمة، تحب العفايس هادو كلاسيك راهم لبس كلاسيك ولا عفايس. ها راك خويا عمر شبع هادي؟ ها لا لا سامحنا خويا، هاد الخطرة انت اللي تعطينا عقلية ولا غير فهمنا برك. يعني انت يا رمضان يا رمضان الواحد العشاء تاع ليلتين ما عندوش، وروح جبت لنا الجهاز تاعك وبديت تقول لنا هذه خير ولا هذه خير ولا هذه خير، واش تعوج درك؟ وما تقولش تعاود وحسدني ولا بالك غير برك. اعطيكم صعد ما كي جاوبت على الاسئلة تاعي vraiment très gentil، وتسمحوا لي على ال dérangement والله والله surtout merci كي فرحتوا لي، انا كي تفرحوا نتوما انا ثاني نفرح. هاي من بعد هكذا شنو نعاود لكم، هيا صحيتكم. على بالكم جماعة، انا حيرني هاد البنادم قاعد يحكي لنا على قش العيد والعيد، واش من بنا زعما العيد يجي كيما بكري هاكا تلاقاو الناس برا، عيدك مبروك تعيدو تزيد عقب عام الجاي. وحال جماعة انا راني حارف عامين ويا ربي لا بديت نسلم، déjà راهي الربعه، وراه هذا يقولنا نتلاقوا على الربعه وما يجيش. انا على بالكم ولا كنت لاباس بيا ملي ورا لي الجبهة هذيك تاع مرتو حبط لي ال moral غيرت. على بالك انا ان شاء الله تروح الكورونا هذه يا ربي، تروح الكورونا برك. ايه بابور قش نهبطو هنا بابور. زعما ما على بالكمش علاه عيطلكم، يا باينة دوك يروح يلبس الفساتين تاعو ويجي. هذه هايلة، هذه fort، هاي باينة. الزول في الاول جماعتكم دركا جماعة. باش لا لا ما نقسمش الورث. لا راه جمعتكم يا جماعة درك. Juste بعيط لكم باش نكون sûr برك، نعرف les goûts تاعكم شوية هكذا برك، نكون sûr بلي هذوك الحوايج عجبوكم. اولتها ديال الاخت بشرى، يعني هذيك الربة اللي وريتها ال kabyle، هذيك مرتي خيطتها هاد الايامات برك عند la cousine خيطتها، وكي شفتها قالتها la couleur هذه تخرج على اختنا بشرى، وراهي تقول لك تعيدي بصحاب ولادك ان شاء الله اختي العزيزة. اوه كمال، والله العظيم غير قستوني. على بالك مرتك هذيك c'est un ange، قولها يعطيها الصحة ولا غير merci beaucoup هيا كاع. تعرفوا يا زهرة، du coup ça مع واحد قبل ما يغلقوا les vols جا من لهيه، هو يخدم طرابندو مسكين، كنا نسميوه عمر طرابندو، درك تسميناه عمر كورونا. تبقش او يبيع. انا شفت les lunettes هذوك مع الشابو هذو تاع artiste هكذا، طالي في روحو كاع. خويا زهرة. هي لا تشقي في روحك، عافاك شغل دروك قلت لك غادي نبكي كامل خويا، قسم بالله غادي نتاثر avec نبكي دروك. ما تقوليش هذه ليا، على راك داير هكذا، على اخويا على. باين اخويا، انا شفتها la chemise هذيك، قلت هذه la chemise تاع انسان عنده la taille تاع poisson، taille تاع انسان نحيف ماشي متوازن الاضلاع كيما انا. قلت هذه تاع خويا مراد، غير هو اللي تخرج عليه، بس عنده la taille الله يبارك. حوسني نبكي، ها حوسني نوحت ولا الدراري ولا المراة. انا من نهار ما جدي ما نوحت. بصحتك يا مراد، بصحتك تستاهل. لا اصبر اصبر خويا اصبر، انا راهي تبان لي تراكروشي برك ولا راكروشي، قلبي العجوز لا يتحمل. ما تقوليش شهر كامل وانت تخمم فينا، en plus زيد خبيت علينا السر هذا الوقت الكل. كيفاش الجماعة تدخلوا لي لا شكر على واجب، لا عندنا تلعب كل واحد في دارو، انا نجوزو معكم انتم عائلة ثانية. كي زعف مع مرتي نعيط لكم ليكم، كي خاطري نعيط لكم، كي خصني فيلم نعيط لكم، انتم هما الصح، انتم عائلتي الثانية، صحابي وجيراني. قولي يا خويا العزيز الله يسجيك، وانت باش راح تعيد؟ انا نلبس اللي جات الفصل هذا العام، عند واحد ما يخرج واحد. انا عندي واحد الكندوره تاع جبها لي جدي في الحج كنت 14 هكذاك، نلبس خلاص parce que من هذاك l'âge ما كبرتش. اي جماعة خليكم انا نصح صح عندكم كاع. بشرى شوفي ترى التريكو هذا مليح، يبان بلي مخيط في الدار. لا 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 ما تبانش، واش من الخياطة؟ بصح علاه؟ يخيطو في الدار كنت نعيد بيه. هي شوف مراد، يعني الخياطة ما راهيش تبان، بصح تريكو هكا تريكو يبان بلي بزاف قديم، شري واحد جديد وهني راسك. منين نشري الدعوة كل راهي مسكره ومغلوقه، منين راح نشري؟ لا غالب ما كاين والو. اي صح، زدت لي الوسواس، وانا دوك باش نعيد. انتيا نقول لك فيها تعيدي، لبسي درا، والله كيما نقول لك درا وقطعي منين تخرجي راسك منها هكذا هاكي فاهمه، وطلقيه منا وعزميه بخيط. تي شكون راه يشوفك déjà؟ اصبر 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 مراد، هذا وين فقت على بالك؟ خير برك. تريكو تاعك راهو يبان مخيط. يا واش كمال حركت علينا التليفون خويا، راح تقسم لنا الورث. انا جاب لي ربي جاب لنا حاجة غادي تخلعنا، هذاك تدهشنا. علاش راكم مقلقين يا جماعة؟ علاش راكم مقلقين؟ صبروا شوية نهضر معكم نفهمكم. انا عيط لكم en urgence نبوزي لكم واحد الاسئلة في محلها direct، جاوبوني ونخليكم tranquilles. C'est bon؟ هاي شوف الله يخليك يا خويا العزيز، انا لا راك راح تسقسيني عطياب غير ما كان لا، روح شوف واحد اخر وسقسيه، راني له. الله والو سيدة بوجرة ما عندها حتى علاقة بالطيب، داير الطيب فرينا كاع طيبنا كلشي هذا الموت. شوفي يا مرات، هاي انت normalement مرات تعرفي هاد الامور، اش رايك؟ شابه non؟ يا عمري شحال شابه، تهبل. بصحتها مرتك ولا غير بصحتها، راهي رايحة تموت بالفرحه، تستاهل. كاين واحد اخر ثاني اخزهر هو style artiste الله يبارك. واش رايك فيها شابو؟ ها هاولي كان بيبي.